السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم طارق عمار. هاي الحلقة راح تكون حلقة مميزة شوي عن باقي الحلقات، سواء كانت بهي القناة أو بالقناة السابقة. هاي الحلقة راح تكون مخصصة لمحبين الألعاب الكمبيوتر أو محبين ألعاب الكمبيوتر اللي فايتين على اليوتيوب عن جديد. فبالنسبة للحلقة راح أشرح برنامج خفيف جدا وسريع، وبنفس الوقت بيقدر يعطينا ميزة إنه نقدر نصور شاشة الكمبيوتر نحن وعم نلعب ألعاب أو عم نشرح أي شرح بأقوى جودة ممكنة اللي هي 4K و8K أيضا. والبرنامج طبعا ما بيحتاج لأي تفعيل، راح يكون كتير بسيط جدا شرحه واستخدامه. بدون أي تأخير خلونا نبلش. طيب، أول شيء رح ندخل على هذا الرابط، رح تلاقوا الرابط موجود بالوصف أسفل الفيديو. بعدها رح نضغط على download ونحمل الملف. طيب، أنا بحالتي حملت الملف من قبل وثبته، فرح نجي بعدها على تثبيت الملف، رح نضغط مرتين على الملف لندخل عليه. بعدها رح نعطيه صلاحية التحكم بالكمبيوتر. بعدها مثل ما شايفين رح يحط لي اللغة اللي بدي إياها، رح أحط مثلا بحالتي العربي وحط موافق. بعدها رح أحط أوافق على الاتفاقية والتالي، ورح يبدأ التثبيت. بحالتي أنا ثبته، فرح نجي بعدها فورا على الملف اللي رح يعطينا إياه أو البرنامج ورح ندخل عليه. طيب، أول شيء رح نجي عليه القائمة، بعدها رح ندخل على الخيارات، بعدها رح نجي على قسم التسجيل، ونجي على قسم التحجيم. بعدها رح نحدد أو نفعل خيار تحجيم الفيديو، ونجي لمرحلة الدقة. مثل ما شايفين الدقة بالعادة جاي عنا full HD أو عفوا HD 720p، رح نشيلها ونحطها 8K، أو إذا بتحب تصور أقل 4K أو حسب أنت شو بتحب. فبحالتي رح أحط 8K. بعدها رح نجي على قسم الجودة ونحطها أول خيار اللي هو عالي بين قوسين بطيئة. بعدها رح أتأكد من الخيارات اللي فعلناهم ونحط موافق. طيب، هلأ من هاللحظة أصبح البرنامج جاهز للتصوير. فمثل ما شايفين هون أيضا بيعطينا خيارات التحكم بتصوير زاوية معينة أو قسم معين من الشاشة. فبحالتي رح أجي أنا على قسم تحجيم وحط كامل الشاشة. بعدها رح نضغط تسجيل. مثل ما شايفين بلش يعد هون الثواني ويعطينا حجم الفيديو اللي صار حاليا، ومن أصل كم الذاكرة اللي المتاحة عنا بالكمبيوتر. بعدها بعد ما نخلص طبعا تصوير الفيديو رح نيجي ونضغط هون على توقف، وبعدها رح يحط لنا نفوت على مجلد افتح، وراح يفتح لنا مباشرة الفيديو أو المجلد الموجود فيه الفيديوهات اللي سجلناها من قبل. طيب، مثل ما بتشوفوا سجلت فيديو ما يقارب ال 15 ثانية. مثل ما شايفين حجمه هون 2 ميجا بايت. الحجم كتير ممتاز وصغير جدا كان وبيعطينا أهم شيء بالبرنامج إنه مجاني 100%، ما بيحتاج أي تفعيل أو أي كراك خارجي. هاد كان كل شي بحلقة اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. لا تنسوا تدعموني بزر الاشتراك بالقناة وزر like للفيديو، وتكتبوا لي تعليقاتكم بالأسفل. كان معكم طارق عمار، في أمان الله.